نحمد الله سبحانه وتعالى الذي جعل الموت خلاصا للأتقياء وجعله سوء منقلب للأشقياء، والذين حينما يذكر قلوبهم تكون نافرة. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خط النبي صلى الله عليه وسلم خطوطا فقال: هذا الأمل وهذا الأجله. فبينما هو كذلك إذا جاءه الخط الأقرب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. وقال الشاعر: من لم يمت غبتة يمت هرما، من لم يمت غبتة يمت هرما، للموت كأس والمرء ذائقها. صاحب السماحة والسعادة، رئيس الحفلة المبجل، وإخواني الطلبة، إني سعيد جدا بأن أقوم بتقديم كلمة وجيزة حول الموضوع الموت. إخوتي الأكارم، اليوم أتحدث إليكم اليوم عن حقيقة عظيمة وواحدة حول الموضوع الموت. إن الموت هو الحقيقة التي تقف أمامها البشرية بغرورها وحبها للحياة، عاجزة عن الهروب منه. وأوصانا النبي صلى الله عليه وسلم بكثرة ذكرها، حيث قال: أكثروا ذكر هادم لذات الموت. ومع هذا كثير منا يشمئزون عند ذكرها ولا يحبون الحديث عنها. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إخواني المسلمين، يقول براء رضي الله عنه: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة، فجلس على شفير القبر فبكى حتى بل الثراء، ثم قال: يا إخواني، لمثل هذا فأعدوا،